عايز عربية اقتصادية حلوة صغيرة، تزخنقها في أي حتة، تركن في أي مكان، حنينة على جيبك. بيجو 208 جي تي. حنين على جيبك. سعر العربية دي بيبدأ من 67,000 ويوصل لغاية اللي هي 28 جي تي اللي معانا ب 80,000 درهم. مخزنقة وصغيرة كده وجميلة. نبدأ من قدام. هتلاقي الجريل اللطيف بتاع بيجو، دي أصلا جي تي فهتلاقي كل الأكسنتس بلاكت أوت، بس برضو هتلاقي في الجريل في كرومات كده مع اللوجو بتاع بيجو جميل. LED هيدلايتس فيهم 3 شروط كده تتعرف ان هي بيجو من بعيد. الدمعه بتاعت الفوج لايت اللي هي مش فوج لايت يعني، بس هي الدمعه. وكتكوته كده هتيجي من الجنب. 17 انش ريمز دول بيجوا برضو على جي تي. الاكتف بلس اللي هي الاقل بتيجي 16 انش ريمز، وفي فريم اسود حواليه معاه او ضده براحتك. هي دي اللي بتيجي على الجي تي. الاكتف بلس مش كده، وهي هاتش باك صغيره فانت ما تتوقعش اي حاجه تانية من على الجنب. وهو بقى مديك شويه تاتش كده وحاطط لك كلمه جي تي ورا الباب اللي ورا، جميله كده. روح على ورا برضو LED تيل لايتس مسود لك الحته كلها. ده ترند جديد بتاع كل العربيات، بس لذيذ. هي مش كلها نور، هي بس سودا. وبرضو نفس الشرط اللي تطلعت ان هي بيجو من بعيده. 2 اكزوست تيبس على اليمين. ليه بقى 2 اكزوست تيبس على اليمين؟ عشان انجن العربيه دي ده الغريب بقى. انلاين 3 1.2 لتر تربو تشارجد، بيولد 130 حصان و230 نيوتن متر اوف تورك. ويقال انه الزيرو تو 100 بتاع العربيه دي 8.7 سكندز. درايفنج مود نحطه على سبورت. تراكشن مانيوال. مفيش اصلا لونش كنترول، بس انا بحب اللونش دايما في اي عربيه. بس هي مدياك لونش اهو كنترول. اوكي. النقله مع السبورت بقت حلوه. اوكي. احنا عندنا ال 8.7 بكتير على فكره. في منكم ممكن يقول لا العربيه مش قويه، لا ما اعرفش ايه. دي بالنسبه لي ستارتر باك. ستارتر باك بتاع العربيات. عايز تدخل حته السبورت في العربيات بس من غير بقى قوه مفرطه والليله دي، بس عايز عربيه كده ما تضايقكش، هي دي العربيه. مفيش قوه هتخوفك بس برضو مش هتضايقك. ستابيليتي جميل. عربيه تتوقع منها ان انت تبقى سيف فيها، تبقى مبسوط وانت جواها، عشان هي عربيه صغيره فانت بتتكلم على تيرنينج راديوس اصلا مرعب. ستيرنج خفيف. ستيرنج خفيف جدا. بص يعني انت والعربيه صغيره فانت عارف دايمنشنز العربيه، مش خايف من اي حاجه. في حاجه قدامك على طول هوب يمين، مش خايف من حاجه. عربيه جميله ومريحه ويعني مش هتضايقك. كلاما على الراحه بقى، العربيه كمان من جوه مش هتضايقك خالص فعلا، ومن جوه اساسا ممكن تبهرك في بعض الاحيان يعني، لان دي الاي كوكبيت 3 دي. انت شايف الدنيا عامله ازاي، هو عاملها لك فعلا بفكره ال 3 دي، يعني السكرين جايه بزاويه، يعني العدادات جوه تشوف الجيج كلاستر عامله لك 3 دي، يعني تحس لايرز قدام بعض، فاهم؟ هو اساسا مركب لك سكرين من فوق عشان يعمل لك زي جو البروجيكتور ده، فانت كل ما بتخش على جيج تقدر تشوف اللي وراه واللي قدامه، فاهم؟ العداد بيتحرك معاك، فكل حاجه 3 دي، حتى الستيرنج ويل نازل لتحت. في ناس هتختلف طبعا على فكره ان هو جاي فلات من فوق وفلات من تحت. انا اتكلمت عليها لما كنا بنعمل الريفيو للعربيه، ده بيقفل لك العداد، بس انت لو نزلت الستيرنج لتحت على الاخر هتشوف، بس ممكن الموضوع ده ما يكونش يعني كونفينينت لناس كتير. مسكه الستيرنج حلوه، الستيرنج خفيف جدا وناعم جدا. عندك كل الحاجات اللي موجوده في الستيرنج بقى، الفوليوم باتنز بتاعتك، كروز كنترول طبعا ورا النوب اللي هو الفرنش اللي موجود في رينو، عندك السيفتي فيتشرز كلها بتاعتك، عندك اللين ديبارتشر موجود تحت في الجنب، زرار هو اون اوف، عايزه مش عايزه وشكرا، ما فيهوش اي تفاصيل اكتر من كده. بتيجي على ال 10 انش سكرين اللي قدامك، هي مش يوزر فريندلي للامانه، بس محتاج شويه وقت تفهمها، بعد ما تفهمها خلاص يو كان جو يعني.
عندك كل التفاصيل بقى بتاعتك، مش بس بتتحكم من السكرين من هنا ان هي تاتش، انت كمان عندك التاتش سنسيتيف باتنز اللي موجوده تحت، انت بس مجرد بلمسه انت تقدر تدخل على فيتشرز معينه، عندك النافيجيشن، الفون، تقدر تدخل على هوم، السيتنجز، الميوزك، الدور لوكس موجوده هنا باتن بتزاول اي حد بيركب لاول مره مبيبقاش عارف يفتح ويقفل الابواب منين، هو زرار واحد اون اوف. تمام. انا اتزاولت اول ما جيت العربيه عشان انت اصلا ما فيش اي منيو، يعني ما فيش اي منيو باتن في السكرين خالص. فانت كل التاتش اللي هو اتكلم عليه ده هو ده المنيو بتاعك بس انت بتسكرول بينه بقى، بتمشي هنا بتاع. بس اول لما بتفهم الدنيا تمام، عندك يو اس بي بورتس، عندك سي، وعندك العادي تايب العادي، عندك وايرلس تشارجر تقدر تغطيه، بتقفل البتاع دي من هنا، فالموضوع لذيذ. عندك الجير ليفر ده بتاع 208 هتلاقي في ال 508 وهتلاقي في 3008 و 2008 مختلف اللي هو الجير الجديد، فاعتقد لو عملوا لها فيس ليفت او عملوا لها ابجريد هيحطوا الجير نوب الجديد. ودي اصلا 6 سبيد اوتوماتيك ترانسميشن، ولا بقى ذاته في 7 ولا 8 عشان مش هتحتاجه اصلا، عشان اوريدي الفيول ايكونومي بتاع العربيه جميل 17.3 كيلومتر بير لتر، فانا عايز ايه اكتر من كده؟ ده مريح، وهو اساسا ما بتحسش ان هو يعني هاير ار بي ام، بتحس برضو ان العربيه لسه سموث، يعني ما فيش صوت الانجن مش عالي كل حاجه، فده معناه ان هو بيوفر لك بنزين بال6 سبيد اللي موجودين عليه. الحلو كمان في الانتيرير ان انت تحس ان انت راكب الكابن جوه، تحس ان انت راكب حاجه بريميوم بصراحه. الكربون فايبر لايك تريم، عندك البيانو بلاك، عندك الامبيانت لايتنج اللي موجود، الستيتشنج اللي جاي على لون فوسفوري شويه موجود برضو في السيتس، عندك ليذر سيتس يعتبروا هم ما بين فابريك وليذر مقسم لك البتاع، فشكله سبورتي جدا. تقسيمه العربيه بشكل عام حلوه، التفاصيل فعلا تحسسك ان انت قاعد في عربيه مش ب 80,000 درهم ولا بستارتنج 66,000 درهم ولا 67,000 درهم. فالرير ليج روم لو هتتكلم على العربيه بالسايز ده، انت بتتكلم انت بتقارنها بيارس، بتقارنها بميني كوبر. ده المتوقع، يعني هو اصلا هي عربيه بابين بس، يعني هو 4 ابواب، يعني ورا للضروره يعني. للضروره، بس هتقعد وتمام ما عندكش مشكله. فاهم؟ نورمال سايز هتقعد. لو عندك يا سيدي طفل ولا حاجه، برضو الكار سيت ورا تحطه، والانتري والاكزit والكلام ده كله بسيط ما فيهوش مشاكل. بانوراميك روف، يعني فالعربيه فعلا فولي اكويبت بحاجات في عربيات اغلى من كده بكتير مش هتلاقيها موجود. يعني في ناس هتقول لك انه لا والله يبقى بيجو لا ما مش مضمونه مش عارف ايه كده، العربيه بتيجي عليها وارنتي، بتيجي عليها سيرفيس كونترا، بتيجي عليها كل حاجه، فانت تعتبر سكيور وتعتبر سيف. عندك اي مشكله عندك الوكيل بتاعك. الريسيل فاليو ممكن ما يكونش احسن حاجه لو هتقارنها بيارس وبغيره، بس انت جايب حاجه بريميوم. وخلينا نكون صراحه، معظم العربيات البريميوم الريسيل فاليو بتاعها مش احسن حاجه. دايما العربيات اللي هي الاقتصاديه قوي، التويوتات والهوندا والنيسان والحاجات دي، هي بتبقى ماسكه سعرها في معظم الاسواق يعني لو عايز عربيه زي ما قلت من الاول، عايز عربيه ستارتر باك لحد لسه جديد في السواقه، خايف عليه من طرق، خايف عليه من سيفتي، خايف عليه من كذا، هي العربيه دي. هي بصراحه يعني انا خلاص مش عايز اقول حاجه تانية بصراحه، لان العربيه فعلا حلوه، فعلا حلوه. واللي فعلا مش عارف هي ايه، ياخد تيست درايف ويشوف العربيه حلوه.